Madame les e-commerçants في la niche تاع ال vêtements يهضروا لكم غير ال cost وال ads، وهي الصح كامل راهي في ال créatif. وكاين زوج استراتيجيات اللي بزاف ناس و des e-commerçants راهم يبيعوا بها وما مش عارفين على هذيك الاستراتيجية راهي تمشي ومن ذاك تحبس. راح نعطيكم في هاد la vidéo على افضل structure créative ناجح في البيع تاع الملابس. راح نعطيكم امثلة مباشرة على les créatifs ونزيدكم النقاط التسويقية الاساسية لكل créatif وعلى هذا تخدمه وفاش يفيدك، ونزيدك معها اهم العوامل في هاد la vidéo كما راكم تشوفوا معنا هنايا. ال viral، est-ce que يطلع viral ولا لا، est-ce que يعاونك في البيع، و est-ce que ساهل في ال production تاعه تاع la vidéo. OK، في la niche تاع ال vêtements، ملابس النساء في l'Algérie تنقسم الى زوج تاع les stratégies. الاستراتيجية الاولى هي تبيع بال funnel، والاستراتيجيه الثانية اللي هي انك الموديل يكون قوي ويبيع روحه، يعني يكون فيه ال wow effect. كيفاه هاد العفسة هذه؟ دوك نفهمكم étape par étape. باش تبيع بال funnel لازم لك استراتيجي كاملة من ال top of funnel حتى ال bottom of funnel، يعني من بداية القمع حتى لاخر القمع باش يشرو عليك les clients. تما تجيب الناس بزاف ليك وتفلتريهم حتى اللي يشرو. وال deuxième اللي هي انك ال produit ولا يكون عندك موديل تاع اللبسه يكون فيه ال wow effect، تما directement غير يشوفه ال client يتاتيرا ليه ويشري. وهادو كيما نقولوا c'est rare وين طيح في des produits اللي يكونوا فيهم ال wow effect. هذه لازم تجيك à travers الخبرة تاعك وتكون دارس bien ال marché وتكون عارف bien ال client واش راهو محتاج وواش تبيع له. تابليكيها على certains produits يكون فيهم ال wow effect وين يسهل عليك في عملية البيع تاعه. بصح كي ما يكونش عندك produit فيه ال wow effect هنا راح يصعب عليك شوية في البيع. تسمى احنا واش نستعملوا؟ هذه ال produit اللي يكون فيه ال wow effect تقدر تبيعها بال funnel وتقدر تبيعه بتجميعه تاع les créatifs اللي غادي نعطيكم منها جزء منها، parce que علاه هاد la stratégie رانا حاكين عليها بكل التفاصيل تاعها في la formation تاع يجمعنا Source VIP. طيب، رانا حاطينها في la communauté تاعنا ونخلي لكم ال lien تاعها تحت هاد la vidéo بالنسبة للناس اللي راهي حابة تشترك معنا. Alors هنايا راح نعطيكم نبذه باش تفهموا bien هاد les زوج stratégies، وان شاء الله تبعوا معنا étape par étape ونفهمكم. نروحوا الاستراتيجي الاولى اللي هي ال funnel، تنقسم الى اثنين، ولا كيما نقولوا نقدروا نخدموا بها في ال ads نقدروا نخدموا بها في ال organique. هنايا راح نعطيكم في ال ads وال organique علاه نخدموا بهم في زوج مع بعض. تسمى نفس المحتوى اللي تستعمله في ال organique تقدر تستعمله في ال ads وكيف كيف. تسمى هاد la structure تاع les créatifs تقدر تستعملها في ال organique، المحتوى ال organique، وتبيع organique ويجيب لك les vues كاع، وتقدر تستعملها في ال ads وتجيب لك مبيعات. تما انت حر، سواء تستعملها في ال organique ولا تستعملها في ال ads ولا تستعملهم mélange مع بعضها. ندخلوا هنايا نعطيكم لمحه صغيرة على هاد la stratégie. اول حاجة اللي هي انك تكون عندك une série تاع في la stratégie هذه، في بلاصة ما يكون عندك post واحد، هاد les vidéos يكون مترابطة على شكل سلسله، تكون عندك une série تاع les vidéos. اول حاجة لازم تكون في الاستراتيجي هذه، معناه كل فيديو يكمل اللي قبله. تما هنا واش دير؟ هنا غادي نخدمو بال funnel. ال funnel واش هو؟ يجي على الشكل تاع القمع، تما يدخل ال client منا يتصفى حتى اخر القمع اللي يشرو. حنا كيفاش نخدموها؟ غادي نخدموها عن طريق السلسلة تاع les vidéos، راح تكون organique ولا ads. راني داير لكم هنايا organique ولا ads كيف كيف، صح. كيف تكون هاد السلسلة؟ تكون بال teaser، يعني دير كيما نقولوا بداية ولا فضول للناس، teaser تاع le produit تاعك ولا تاع la marque تاعك، تخليهم يستكشفوا le produit تاعك بشوية، وما بعد ندخلوا في ال social proof. ال social proof يعني ب les commandes، les الناس، les feedback تاع الناس، ال social proof في القماش، الخياطة. المهم كاين بزاف استراتيجي غادي تستعملوهم. OK، هذه اول وحده. تما لازم نخدموا ب une série تاع les vidéos créatifs في هاد la stratégie. على هاد العفسة تخدم وتجيب résultat، parce que بها نقدروا نبنيو الفضول مع الوقت. تما في هاد la série راح يكون ال client راح يكون عنده هذيك ال curiosité باش يعرف واش راك باغي تبيع، يخلي الجمهور يستنى الجزء الجاي. تما toujours غادي تخلي l'engagement في ال profil تاعك ولا مع les vidéos تاعك. تما toujours غادي تفكر بلي راه جاي فيديو، راه جاي فيديو، يقعد يستنى غير في الفيديو الجاي وقتاش غادي ينطلق. خلاص، هنا غادي هاد العفسة واش غادي تفيدنا؟ غادي تزيد لنا في l'engagement مع l'audience تاعنا ولا مع المتابعين تاعنا. هنا كيكون عندك الفضول في les vidéos تاعك، غادي ال client يولي يعاود الفيديو تاعك، ماشي يسيي يستكشف واش راك باغي تبيع. هنا واش راح يصرى؟ هنا الفيديو تاعك غادي يطلع في les vues، والخوارزميات تصنفه من اقوى les vidéos. هنا يجيب لك les vues. صحيح، الهدف من هذا الشيء هي تحضير الجمهور نفسيا قبل البيع، تحويل المشاهد لمتابع دائم، رفع ال conversion. تسمى هنا رانا نوجدوا في ال client تاعنا étape par étape حتى اللي نبيعوا له. السلبية تاع هذه الحاجة ولا تاع هذه الاستراتيجي هي انها يحتاج تخطيط مسبق، لازم الاستمرارية في النشر. اي فيديو ضعيف في السلسلة ولا في ال funnel تاعك غادي يهرس لك ال funnel complet ولا السلسلة تاعك complet. تسمى هنا لازم تخدمه ب structure صحيحه، وهذا الشيء كامل رانا شارحينه في la formation تاعنا اللي راها داخل ال community تاع يجمعنا VIP. ال lien تاعها راه تحت la vidéo، كي تكمل la vidéo اكليكي عليه. OK، نروحوا للحاجة الزوجة اللي هي اننا راح نسميو ولا نعطو اسم خاص بالموديل تاعنا. ما نبيعوش produit برك، نعطو له اسم. علاه تقول لي اسم؟ parce que حنا رانا نخدمو مع ال femme، ال femme ترتبط كيما نقولوا بالمشاعر تاعها مع le produit، سواء انها تتخيل روحها لبساته ولا ترتبط به عاطفيا من طريق القصة ولا storytelling. ولا هنا باش نسيو نربطوه ولا نمدو هذاك ال feeling تاع اننا نربطو الحاجة بال sentiment، نمدو له اسم لل produit تاعنا، نسمو هذاك الاسم par exemple حاجة بالطبيعه، ورده كذا. المهم كاين اسم، اسماوات اللي يخلوا ال client يرتبط به عاطفيا. على هذه العفسة مهمه، تسميه الموديل والتشكيلات باسماء مميزة تخلق عالم خاص بال brand. تسمى هنا راح تكون عندك ال monde تاعك spécial في ال brand تاعك، يتفكروه الناس، يتفكروه، يقول لك par exemple انت عندك مثلا كاين اربعة les concurrents، par exemple انت مثلا تسمي تاعك، مثلا تسمي le produit تاعك انفال مثلا، والاخرين يسموها robe robe robe. هنا ال client كي غادي يفوت على les concurrents تاعك، غادي toujours غادي يتفكر اسم موديل اسمه انفال مثلا، غادي toujours تبقى في مخه في بلاصة هادو ثلاثة اللي راهم مسمين robe normal. هذه حاجة كيما نقولوا تقعد psychologie. صحيح، هنا تتخزن له كيما نقولوا في الذاكرة تاعه باللي هاد ال brand تسمي اسم الموديل تاعها اللي عجبني كذا. صحيح، استعمال اسماء فيها احساس وشخصية. على هاد العفسة تخدم parce que الاسم يبقى في الذاكرة كما قلت لكم اكثر من المنتج. الناس تولي تهضر على الموديل بالاسم، يبني l'attachement نفسي مع ال brand. هنا غادي تكري هذاك l'attachement ولا الانجذابيه تاعك تاع ال client لل produit تاعك ولا لل brand تاعك. تسمى هنايا راك خليت ال client يتكونيكتا بالمشاعر تاعه في ال produit تاعك ولا ال brand تاعك. الهدف من هذه الخاصية ولا من هذه النقطة هذه هي اننا راح نرفع ال brand value، القيمة تاع ال brand تاعنا غادي نطلعوها، وهذا الشيء يسهل تذكر المنتجات تاعنا اللي رانا بها، زائد يخلق هوية مختلفة عند المنافس. وهذه نقطة مهمة بزاف في ظل المنافسة اللي راها كبيرة وشرسه في العالم تاع بيع الملابس اونلاين. صاي، ركزوا مليح مع هذه النقطه. السلبية تاع هذه الخاصية ولا تاع هذه النقطة اللي هي انها يحتاج créativité قويه، لازم تكون créatif باش تكريي الاسماوات. وهذه العفسة هذه تقدر تستعمل Claude ولا ChatGPT باش يعاونك في الاسماوات وباش تكون تاني créatif. اذا الاسماء ما كانوش مناسبين يبان fake. لازم الاستمرارية في كامل les modèles. تسمى هنايا لازم نسمو les produits تاعنا، نسموهم حاجة كيما نقولوا بالك تكون رايحة عندها علاقة بالطبيعه، عندها علاقة بالجو، عندها علاقة بموسم ما، عندها علاقة بفترة معينه، عندها علاقة مثلا ب une occasion مثلا. هنا باش يبان حاجة متعلقه بال produit هذاك وبال client هذاك اللي راه يشوف ال produit تاعك ولا ال brand تاعك، si ما تبانش fake باش تدي la confiance وتخلي ال client يرتبط معاك عاطفيا. ولازم علينا نستمروا بزاف في كامل les modèles تاعنا، نعطوهم اسماوات. هذه الطريقة راهي فيها 10 نقاط اساسية في هذه الاستراتيجي. راح نتطرقوا الخمس نقاط باش نخلو المحتوى اللي راهو باقي نخلوه في la formation، ما نحرقوش كامل المحتوى. d'accord، نروحوا للنقطة الثالثة اللي هي ال hook موجه للجمهور المعين تاعنا ولا الجمهور المستهدف تاعنا. علاش؟ ولا واش هو هاد العفسة هذه، اللي هي ان ال hook يبدا بتجربه يعيشها الجمهور، التركيز على المشاعر قبل المنتج، الكلام يكون relatable بزاف بالزبون المستهدف. هنا ال hook تاعنا لازم يكون موجه للجمهور ويكون له علاقة ولا مرتبط بزاف بالفئه المستهدفة تاعنا. نعطيك exemple، donc تقول لي هذه كيفاه؟ نعطيك exemple، اذا كان طولك بين متر 65 و متر 70، هاد le modèle غادي يخرج عليك parfait في la taille تاعه. هذا c'est un hook، hook مخصص directement لل client. تسمى هذا اي انسان ولا اي une femme اللي ولا اي راجل، يعني عطيتكم exemple، الطول تاعها بين 65 و 75 يحبس. كيفاه؟ اذا الطول تاعي بين متر 65، انا متر 65 نحبس. كيف هذا راه يقول لي اذا الطول تاعك متر 65؟ c'est un hook، وال hook يمثل نسبة 60% من نجاح الفيديو تاعك الإعلاني ولا التسويقي ولا البيعي. لازم تركز مليح على ال hook، وفي la formation رانا دايرين كيفاش تستعمل ال hook باستعمال التسويق العصبي، ست مفاتيح أساسية في les vidéos créatives تاع spécialisés بال vêtements تاع ال femme. نقري كيفاش تخدم hook يوكوي لك hook rate تاع فوق 45%، وهادو بنتائج تاع الناس اللي شافوا la formation تاعنا وطبقوها وجابوا résultat هذه. OK، على هاد العفسة تخدم parce que يخلي الجمهور ولا الناس تتوقف مباشره، الجمهور ولا الفئة المستهدفة تحس روحها باللي هذا راه عليا، نحبس نشوف. يخلق émotion، يتكونيكتا مع les émotions directement تاع ال client. الهدف من هذه النقطة اللي هي اننا نرفع ال watch time، وهذه العفسة مهمة جدا في الخوارزميات الحديثة الا راك باغي تخدم organique باش تجيب les vues. جذب الجمهور بدون بيع مباشر، هنا تجبد ال client بلا ما تبيع له مباشره، خلاص تبني علاقة انسانيه مع ال client ولا مع المتابع. سلبية حد النقطة اللي هي انها اذا كان ال hook لكل الناس راح يفشل، لازم تخصص، صحيح تخصص bien مع الجمهور المستهدف تاعك. لازم عليك تفهم ال client تاعك ولا الجمهور تاعك بعمق، وهاد العفسة دوك نقول لك كيفاش تجيبها بالمحتوى. خلاص يقدر يجيب les vues بدون conversion اذا ما كانش structure مليحه. تسمى هاد النقطة هذه تقدر تجيب لك les vues بزاف بصح ما تجيب لك مبيعات اذا كان ما تكونش عندك هاد la structure صحيحه في هاد النقطه. ما تشوفوا هاد النقاط ال10 اللي رانا نهضروا عليهم هنا دروك، هادو غادي يتابليكاو في les créatives. كاين خمسة انواع تاع les créatives ولا خمسة les angles marketing، غادي تابليكي فيهم هادو ال10 نقاط في كل فيديو باش تستعملهم في ال funnel تاعك. دوك نروحوا ليهم. الرابع نقطة اللي هي ال original voice بدل trending sound. يا خوتي، les musiques tendance، الراي، الهضرة اللي راها tendance، تكون هضره هكا tendance ولا هادوك ما غاديش يبيعوا لك. هادوك عبارة عن des trends يعاونوك باش تجيب les vues، ولا هذاك عبارة برك على ناس، تجيب ناس اللي يكونوا يسقسوا برك، يعجبهم les produits، يبعثوا لك شحال prix. ما يجيب لك الناس تشري، يجيب لك الناس تكون curiosité، تحب تعرف، تحب découvrir. هذا ما كان متبع الترند يجيب لك les vues بصح ما يجيبلكش مبيعات. هذاك تستعمله باش تخلي الناس يعرفوا le profil تاعك ولا يعرفوا le produit تاعك ولا يزوروا الموقع تاعك. تسمى هنا نقدروا نقولوها داخله في ال top of funnel، داخله في ال awareness، ولا تجيب الناس اللي فيزيتيو les profils تاعك. يعني تماك تقدر تستعمل trend sound، بصح في البيع ما تستعملش trend sound، استعمل ال original voice باش ال client يدير فيك confiance ويشري لك. هذا ما كان. استعمال الصوت ال brand الحقيقي بالدارجه، ال voice over، الابتعاد عن الاصوات الترند. كيما حكيت لكم، اخدم بالصوت تاعك الحقيقي. ما تعرفش تهدر، تحشم من الصوت تاعك، سجل وحط. انا تاني انايا كنت نحشم من نهضر قدام الناس في الكلاسه، كنت نحشم باش نرفع يدي ونجاوب. دروك راني نهضر معاك قدامك في الكاميرا ونسجل ونسمع روحي ونطلق محتوى، ووقفت قدام state فيه اكثر من 450 بنادم ودرت محاضرة تاعي والحمد لله. جرب تلقاو النتيجه. علاش هذه النقطة خدامه؟ الناس تتعرف على ال brand من الصوت، يبني هوية قويه، يعطي feelings حقيقي. هادو بالنسبة للناس اللي ما تبغيش تبان، تقدر تستعمل الصوت تاعك باش تبراندي به. انا personnellement في جمعنا بديت بلا ما نبان، برانديت روحي بالصوت، الناس ولات تعرف الصوت تاعي، تتفكرني بلي يجمعنا، صاي ومن بعد وليت نبان صوت وصوره. خلاص ال brand تقدر. تبراندي بال son تاعك و ça y est، دير ال flou على وجهك وهدر، الناس تكونيكتا معاك directement. المهم تكون حقيقي وقريب لل client بالصوت تاعك. الهدف يخلي التعرف على ال brand سهل، بناء community لل brand، يرفع ال replay rate. هنا غادي تبني community، تبني brand، تبني ناس تتبعك، ترفد تدي هذيك la confiance وتبوزيسيوني روحك في ال marché ودير اسمك في ال marché هذا باستعمال ال son تاعك. السلبيات: يحتاج ثقة كبيرة في الكلام. كما قلت لكم، ابدا جرب، ما كاش اللي سمع بيك. ابدا جرب، حط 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 حتى تتقن هذه العفسة. الصوت لازم يكون مميز. ممكن النتائج تكون ابطا بداية مقارنة بال trend. ال trend يجيب لك les vues، بصح كي دير صوت تاعك مين داك بالك في البداية تاعك ما يجيب لك les vues ولا ما يجيبلكش المراد اللي راك باغية ولا الهدف اللي راك باغي، بصح مع الوقت، بالتجربة بالتجربة بالتجربه، غادي تولي تشوف نتائج خرافيه، وهذه عن تجربه. نروحوا للنقطة الخامسة اللي هي تحليل التعليقات. هنا كي نولوا نخدموا في ال funnel تاعنا، كي نديروا ال awareness، نخلوا الناس تبعث لنا des messages، تكومونتي في les vidéos تاعنا، غادي يجوك واحد les messages ولا يجوك واحد les commentaires، حنا نحلوهم. علاش هاد العفسة مهمة ولا هاد النقطه؟ اللي هي قراءة التعليقات واستخراج المشاكل والاسئله. استعمال التعليقات data للسوق. التعليقات عبارة عن data تاع الفئة المستهدفة اللي استهدفتها، راك باغي تبيع لها. غادي تعرف واش هما النقاط اللي راهم يطلبوها منك، واش هما النقاط اللي راهي معيقه ليهم، واش هما النقاط اللي ماذا بيهم انت توفرها لهم. تحويل ال feedback الى استراتيجيه. هنا نقدروا نستعملوا التعليقات ولا les feedbacks ولا les messages الى محتوى من بعد. علاش هاد النقطة تخدم؟ parce que يكشف اعتراضات الزبائن، يبني واش الناس حابة تشري، يعطي افكار لمحتوى مجانا. هنا غادي نعرف الاعتراضات تاع ال client. قال par exemple راك تبيع هاد le produit ولا راك تبيع هاد le produit فيه واحد هنا عند اليدين شفاف، هنا عند اليدين محلول، تسمى خصني نلبس تحتها حاجه، هاد العفسة ديرونجيني. تسمى هاد النقطة هذه تقدر تخدمي بها محتوى ولا تقدري تقدموها ولا ديروها comme une solution في ال produit تاعك. تسمى حط بالك مليح مع التعليقات. يبين واش الناس حابة تشري، يعطيك فكرة على الناس واش راهم باغيين يشري. راهم باغيين حاجة محتشمه، انت تسيي في ال produit تاعك الجاي ولا في هذا ال produit تسيي ترده محتشم exemple. يعطي افكار محتوى مجاني. هنا تقدر يمد لك une idée، يهضر لك على نقطة انت تبان لك comme نقطة مهمه، تقدر تستعمل بها في ال contenu تاعك في la page تاعك. الهدف تاعه انه تحسين الفيديوهات القديمه، رفع ال conversion، اكتشاف فرص ال upsell. نعطيك exemple: تحطي une robe، يقولوا لك في les commentaires est-ce que الخمار معاها ولا لا. هنا تقدري تخدميها في ال upsell. upsell يعني تبروبوزي un produit واحد اخر فوق الطلبيه. درك هاد la femme جات طلبت منك هاد la robe، كي تروح تكونفيرمي معاها ولا تقدري ولا في ال site تاعها تقدري ديري عرض اخر، اللي هي مثلا ادي هاد الحبة وزيدي معاها، نقدروا نبيعوا لك معاها الخمار ولا زوج خمارات، خمار نفس اللون وخمار محايد مجانا. هذا c'est un upsell. ça y est. السلبيات: يحتاج وقت وتحليل. بعض التعليقات تكون مضلله، ما قدر تضرك، بصح انت ما ديرهاش في بالك ولا انت ما ديرهاش في بالك، اخدمي تلقي résultat. لازم تفرق بين راي فردي ومشكل حقيقي. لازم تفرق بين انسان مد لك رايه باش يكريتيكيك و ça y est ويهدمك، وبين راي فيه مشكل حقيقي تقدر انت تريقليه في ال produit تاعك. هادو كانوا خمس نقاط اساسية في الاستراتيجي هذه. هادو الخمس نقاط اساسية في هذه الاستراتيجي. مازال باقي خمس نقاط اخرى نتطرقوا لهم في la formation ولا في المحتوى المدفوع اللي غادي تلقوه تحت la vidéo في lien. نروحوا لل creative structure، وهاد العفسة هذه اللي راكم تحوسوا عليها كامل. دركا فهمنا، دوكا les vidéos نطبقوا في des vidéos كيفاش باش نفهموا هاد الاستراتيجي. هنا عندنا خمسة تاع les vidéos. ça y est، هاهم ليك هنايا، عندنا خمسة تاع les vidéos هنايا راهم رايحين من خلال القمع التسويقي ولا ال funnel marketing. نبدا من ال top of funnel حتى لل client باش يشري لك. حنا راح نبداو من الاول خلاص، ال curiosity وال teaser كيما حكيت لكم هنايا. هذيك ça y est، teaser وال curiosity تاع ال produit تاعنا، صح. هذا c'est un créatif الاول ولا l'angle marketing الاول، الزاوية التسويقية الاولى ولا المحتوى الاعلاني الاول ولا المحتوى organique كيف كيف. صحيح، تقدروا هذه الفكرة. تابليكوها على 3 فيديو واحد اخرين ولا 5 les vidéos واحد اخرين. هنا تولي عندك بزاف variété تاع les créatifs. الهدف من هذا الفيديو ولا من هذا l'angle يخلق الفضول فقط، انك تجيب الناس فضوليين. هذا ما كان، تخلق الفضول مع الناس، تكري هذيك ال curiosité باش يولوا يعرفوا واش هو هذا ال produit، هذا ال produit وشنو هو، الموديل هذا وشنو هو. في هذا la vidéo واش دير؟ ما تبنيش، ما تبينش الموديل كامل ضربه واحده، بينه étape par étape، يكونوا لقطات سريعة على le produit، تفاصيل القماش، اللون والحركه. توري تفاصيل القماش كيفاش داير، اللون تاعه كيفاش داير، وكيفاش الانسيابيه تاعه. صوتك الحقيقي، لازم تكون عندك ال voice off تاعك، voice over تاعك. لازم ال open loop ولا سؤال. هذه ال open loop معناتها؟ مثلا تقول لل client لو كان نعطي لك هاد le produit cadeau، كيفاش وين غادي تلبسه؟ ولا مثلا خيرنا هاد la couleur، نتوما واش هي la couleur اللي تناسبكم في هاد le produit؟ ولا واش هي la couleur اللي تناسبهم مثلا؟ ولا تقول لهم واش هو الاسم اللي غادي نمده لل produit تاعي في la vidéo الجايه؟ المهم تعطيه une question باش تخلي له في مخه هذيك تاع انني تحل هيك شغل، تحل في مخها باللي لازم نجاوب على هاد la question، على هاد العفسة مهمه، parce que غادي ترفع من المعدل تاع l'engagement مع la vidéo تاعك، soit j'aime، soit enregistrer، soit partager، soit les commenter لك. خلاص، الحاجة الممنوعه اللي هي ما تقولش السعر، الشرح الطويل، ما تشرحش طويل، والعرض تاع كلشي، ما تمدش كلشي، ما تمدش ال produit complet ولا تمد له كلش ضربه واحده، السعر كذا والتوصيل. المهم حنا الهدف تاعنا نبنيو الفضول ولا نعرفوا الناس على le produit تاعنا، نجيبوا الناس برك نعرفوهم. هذا ما كان، هذا واش نحتاجوه من l'angle الاول ولا ال créatif الاول. الهدف الحقيقي تخلي الناس تخمم، تعلق وتستنى الفيديو الجاي. الهدف تاع هاد la vidéo نكريو هذاك الفضول باش الناس يستناونا للفيديو الجاي. اهم العوامل تاع هاد la vidéo يكون viral، يروح viral بزاف، ال conversion rate تاعه ولا باش يجيب لك مبيعات قليله. ماشي صعيب وماشي ساهل باش تبرودويزي هاد الفيديو reel. نعطيكم exemple هنايا، هاد la vidéo راه جابها 275 K vues organique، ماشي ads، ماشي بدراهم، هذه organique فقط. صاي، نعطيكم تشوفوا la vidéo. بزاف ديسيديت نزيد موديل واحد اخر، بصح هاد المرة خليتكم انتم توجهوني في التصميم اللي واذا كاينه حاجة تعاودت في les messages بزاف، c'est bien هاد la jupe و l'effet اللي فيها من تحت. حرقتوا la messagerie، هبلتونا، ديريها لنا، ديريها لنا، وفريها لنا. بنقول لكم حاجه، مع الاسف رايحة نوفرها لكم. شخصيا عجبتني بزاف، surtout كي جات سوالم le thème تاع الربيع اللي راهي متمحوره عليه la collection تاع هذه المره. هي ماشي خلصت عليا في باب حسن، يومين مور بعضاهم درتها كامل زوج خضرات حتى طابور رجليا وتكسر ظهر. صح، لقيت لكم القماش اللي والم الموديل ويبان، ولقيت واحد اللون اللي على بالي باللي راح تموتوا بالسعادة كي تشوفوه لانكم طلبتوه مني. l'indice الوحيد اللي نقدر نمدو لكم c'est que هذا اللون عنده اسم تاع مشروب، voilà. اما على الموديل على بالكم باللي فيه هذاك l'effet من تحت. اكثر من هيك انا ما اقدر اقول لكم اكثر من هيك. يا درا كيفاش تتخيلوا الموديل الجديد راح يكون وعلى اي زهره راح نسميه؟ يلا bye. هامليك واش شرحت هنايا راهو في la vidéo هادي، نعاود نخليكم تشوفوه. بعد ما خرجت l'ensemble tulipe وعجبكم بزاف، ديسيديت نزيد موديل واحد اخر، بصح هاد المرة هنا déjà راهي مدت feedback ولا social proof تاع les produits اللي خدمتهم. تسمى اي واحد جديد راه ديكوفراها ولا اي وحده جديدة ديكوفرتها غادي ترفد la confiance وتدخل la page تاعها وتحاول تعرف هاد l'ensemble اللي خدمته هو شو هما les feedbacks و et cetera. تسمى دخلت الجديد والقديم مع بعضهم، ومن بعد هنا تبدا تمد لك هذاك الفضول ولا تخليك curiosité تاع le produit اللي غادي تخدمه. خليتكم انتم توجهوني في التصميم اللي واذا كان هنا استعملت استراتيجي تاع ال community تاعها باش تشارك ال community تاعها معاها في ال produit، وهذه العفسة مهمة جدا في ال branding. علاه؟ تقدر دير des commandes غير ب story. هنا خلت ال community تاعها تعاونها باش تخير le produit، وكي تخرج le produit automatiquement هنايا ال community تاعها كانوا شاركوا باش خرجوا le produit، وهنايا غادي directement غادي يتكونيكتي وقادر نسبه كبيرة منهم يشروا le produit هذا. نكملوا la vidéo. كاينه حاجة تعاودت في les messages بزاف، c'est bien هاد la jupe و l'effet اللي فيها من تحت. صح، هنايا قالت لهم باللي هاد le produit ولا هاد la jupe هي اللي تعاودت بزاف في les messages، حركتوا les messages بهاد la robe. تما هادي à travers la demande تاع le marché. هنا راهي déjà دارت une étude de marché ب les stories. هنا هادي عندها déjà communauté، تما هنا انت. انا عطيتك ولا انت راني عاطيكم exemple برك باش تعرفوا كيفاش توصلوا هذه الفكرة من خلال les vidéos تاعكم. ما تمدوش le produit directement، سيو كريو حكاية ولا storytelling بهاد la stratégie ولا بهاد المنهجيه. تونا message يهبل، ديريها لنا، ديريها لنا، وفريها لنا. بنقول لكم حاجة مع لو كان تلاحظوا ال voix off تاعها، c'est que شغل راهي تخل رايحة في كيما نقولوا المنهجية ولا الطريقة تاع التواصل مع les clients ولا مع المتابعين تاعها ولا مع المشاهد بطريقة اخويه قريبه ليك directement ورايحه في ال funny، ماشي sérieux. ولا هنا غادي ال client directement يتاتاشي عليك، يلصق معاك sentiment، يلصق معاك، surtout les femmes تربحوهم بهذه النقطه. مع الاسف. هاي اللي هنايا راهي تخلي هذيك الفضول toujours في الفيديو، فضول فضول فضول. حنوفرها لكم. شخصيا عجبتني بزاف، surtout كي جات سوالم le thème تاع الربيع. هنايا دخلت الربيع، ال thème تاع الربيع، فترة و saison. كيما قلت لكم، كي تكون دير étude de marché تعرف واش راهو الطالب في ال marché. ال thème تاع الربيع، صفوريه والورده هذيك الصفرة هذيك. اللي راهي متمحوره عليه la collection تاع هذه المرة. هي ماشي خلصت عليا في باب حسن يومين مور بعضاهم. وهنا تبين لك كيما نقولوا الصعوبة تاع باش توفر لك هاد les produits. هنا غادي ترتبط معاها، ترتبط مع هذاك le produit باللي راهي تخدم وتتعب باش توفر لك حاجة اللي كنت اللي راك تشوف la vidéo ولا راك تشوفي la vidéo. درتها كامل زوج خطرات طابور رجليا وتكسر ظهر، بصح لقيت لكم القماش اللي والم الموديل ويبان، ولقيت واحد اللون اللي على بالي باللي راح تموتوا بالسعادة كي تشوفوه لانكم طلبتوه مني بزاف. l'indice الوحيد اللي نقدر نمدو لكم c'est que هذا اللون عنده اسم تاع مشروب. هنايا راهي تكري في هذيك ال curiosité، هاي تكمل فيديو بصح راهي تخلي هذاك الفضول تاع الناس، واش هو الاسم تاعه. راه ال open loop اللي قلت لكم عليه، هذا هو ال open loop، تكري واحد الحلقة مفرغة في المخيله تاع ال client تاعك ولا تاع المشاهد اللي راه يشوف la vidéo. voilà، اما على الموديل على بالكم بلي فيه هذاك اللي فيه من تحت، اكثر من هيك انا ما اقدر. هنا قلت لهم اكثر من هاد العفسة هذه ما نقدرش نقول لكم اكثر. اقول لكم اكثر من هيك. يا درا كيفاش تتخيلوا الموديل الجديد؟ وهنايا question، ال call to action، كيفاش تخيلوا الموديل الجديد راح يكون؟ خلوا لي في les commentaires وعلى اي زهره رايح نسميه. وهنايا واش من زهره اللي غادي نسمي الموديل تاعي؟ واش قلت لكم؟ مدوا اسم لل produit تاعكم باش هنا ال client يرتبط معاه directement. لا bye، بعد ما خرجت. c'est bon، هذه هي الفيديو الاولى، فهمتوني؟ انا عطيت لكم هنايا الشرح باش تفهموا واش حكيت لكم قبيلات مع هاد la vidéo الاولى فقط. هذه غير فيديو الاولى ولا créatif الاول ولا ال angle marketing الاول. هنا normalement c'est bon، راكم فهمتوا علاه نستعملها وكيفاش نستعملها. وهاد العفسة هادي راني شارحها بكل تفاصيل في la formation ولا في ال community تاعنا تاع يجمعنا VIP، اللي غادي تلقوا الرابط تاعها تحت la vidéo تاعي ان شاء الله. نروحوا للفيديو الثاني وال angle marketing الثاني، وهو المهم جدا. هذا اهم فيديو وكامل الناس هنا لازم تطيح في حب الموديل تاعك، لازم ال client يطيح amour في ال produit تاعك directement. structure تاعه لازم hook يكون قوي، لازم ال hook يكون قوي بزاف. نعطيكم exemple، par exemple نهار لبسها الام تاعي قالت لي باللي بنتي راهي كبرت ومسكينه يما من الفرحة بدات تدمع. هذا c'est un exemple ورايحه في storytelling وتخلي ال client directement يتكونيكتا، كيفاه يماها فرحت وقالت لها بنتها كبرت وبكات كذا، déjà ça y est اكتيفيت ال mode تاع sentiment، surtout les femmes يموتوا على les sentiments. ça y est، هنا directement خليتها يتكونيكتا مع le produit، مع la vidéo تاعك، ومن بعد لك المجال باش تقنعه. هنايا la structure الثانيه، يعني après ال hook نروحوا لل body تاع la vidéo، استكشاف تدريجي للموديل. ما تبينش كامل الموديل مباشره، خلي الدماغ يتبع الاكمام، ال texture تاع القماش والانسيابيه تاع القماش، ال mouvement تاع ال mannequin plus ال full look، يعني ال produit final كيفاش داير. ثالث نقطة في la structure تاع la vidéo هذه تاع ال créatif هذه، وهي مهمة جدا، تانجيكتي الثقة. الثقة هذه كيفاش تخدمها؟ تخلي القماش يبان مليح، تهضر على المقاسات المناسبة، est-ce que هاد le produit شفاف ولا لا، est-ce que هاد le produit يلبسوه القصار والطوال. تسمى تحكي على النقاط اللي بالك capable ولا التساؤلات اللي يكونوا في مخيلة تاع ال client تاعك. التوصيل 58 ولايه، est-ce que نفتح ال produit قبل ولا لا. L'essentiel تخلي تزرع هذيك، ماشي شرط ديرهم كاع، l'essentiel ت injecter الثقة في la vidéo تاعك ولا تخلي ال client يدير فيك confiance في الموديل تاعك ولا في ال brand تاعك. هذه وحدها تقدر تضاعف ال conversion. ال call to action يكون ذكي، ما تقولش اطلب الان في الخاص ولا بعث لي message. خلي له open loop، اي لون تشوفه مناسب ليك ولا تشوفي روحك فيه، كون جاتك هديه وين تلبسه. هنا تقدر تستعمل ManyChat، ال bot كيدير لك commentaire ولا يتفاعل معاك يبعث له message. صحيح، هنا toujours انا في ال middle of funnel. صحيح، هنا غادي نخلو ال client يدير فينا confiance، يتكونيكتا معانا، تما نخلوه ي engager معانا، soit يبعث لنا message soit ي commenter وحنا نبعثوا له message. تقدر تقول له مثلا خلي لي la taille تاعك وانا راح نبعث لك المقاس في ال privé، ولا خلي لي un commentaire نبعث لك المقاس المناسب ليك في ال privé، ولا بعث لي message نبعث لك المقاس المناسب اللي يجي عليك، صاي، ولا اللون اللي يخرج على البشرة تاعك. هنا راح تبان كانسان ماشي راك باغي تبيع، كانسان مستشار ولا راك باغي له مصلحة تاعه باش يشري من عندك le produit اللي يعجبه. هنايا les matrices تاع le produit هذا عندك يطلع viral، يقدر يروح لك viral parce que راح يتكونيكتيو معاه بالمشاعر، تما يقدر يطلع viral. ال conversion يبيع لك parce que حسيتها vidéo sentiment، وال sentiment تبيع بال sentiment. ماشي ساهل باش تخدم هذا ال reel، بصح تقدر تخدمو كي تعطيلو وقته. خلاص، نعطيكم l'exemple تاع la vidéo. راني نزيد عليها. اوجد le modèle اللي كنتو كامل تستناو. كنت وريتو لتقريبا 50 متابعه من وهكا كانت la réaction تاعهم، ومن موراها خليتكم نتوما تخيروا له اسم يخرج عليه وسميتوه Lily Belle نسبه لهذه الزهرة الجميله. واليوم رايحين نكتشفوا l'échantillon تاعو مع بعض. اول حاجة روماركيتها هي la finition، l'atelier داروا un très bon boulot، يعطيهم. اول ما لبستو tout de suite حسيت روحي كيما هاد ال princesse اللي نسيت اسمها. شوفوا لي شحال شباب. بصح كاين بعض الامورات اللي روماركيتهم وحبيت نبدلهم في. اولا la jupe تحفه، حرفيا every detail فيها بزاف وبزاف. عجبتني كي جات ب l'élastique parce que هكا تلبس plusieurs. بصح الشراشف اللي فيها من تحت malgré هكا بزاف شابين، mais انا حبيتهم موجين كثر كيما في هاد l'inspiration. وثاني حاجة روماركيتها هي le décolleté هذا، لازم يطلع شوية ولا ندير تحته قطعه باش تتغطى هاد المنطقه. واخر حاجة هي هاد le haut، حبيتو يكون شوية اطول على هكا، وقولوا لي واش رايكم. من غير هاد les 3 points الباقي كامل عجبني. Les manches بزاف شابين، le modèle بزاف شباب، le haut بزاف شباب، la jupe بزاف شباب، القماش بزاف شباب، كلشي. حقا مازالوا كاينين زوج الوان واحد اخرين مازال ما وصلونيش، يوصلوني نشاركهم معكم. يلا bye. واخيرا هذه هي la structure تاع ال créatif ال deuxième ولا ال angle marketing الزوج. ان شاء الله تكونوا فهمتوا bien في هاد la vidéo اللي شرحت لكم la structure تاع ال funnel، ومازال باقي. ولا راك باغي plus de détails على كيفاش تخدم في ال funnel وتخدم les créatifs، كيفاش تستعمل ال hook، كيفاش تخدم، تكون bien تعرف كامل les détails تاع هاد la structure، غادي نخلي لك ال lien تحت تاع الانضمام للمحتوى المدفوع تاعنا تاع la formation تاعنا تاع يجمعنا سورز VIP اللي راهي في la communauté. مرحبا بك، cliquer على ال lien اللي راهو تحت la vidéo، وان شاء الله نتلاقوا في la communauté تاعنا يجمعنا VIP. ان شاء الله يكون عجبكم هذا la vidéo، وماذا بيا نخلوا لي تعليقاتكم على واش استفدتوا من هذا la vidéo. ومازال كاين d'autres vidéos ان شاء الله على la structure deuxième ولا الاستراتيجية الثانية اللي هي الموديل قوي يبيع نفسه وال wow effect، يعني produit فيه ال wow effect.